السلم كان بيطلع صوت خطوات، وأنا لوحدي كنت قاعدة في أوضتي. الساعة قربت على 1 بالليل والبيت كله نايم. فجأة سمعت صوت خطوة وراها خطوة. طلع على السلم، قلت يمكن حد صحى، بس الصوت كان بطيء ومنتظم، كأنه حد قاصد يوصل. ناديت: مين؟ الصوت وقف ثانيتين وبعدين كمل أسرع. قفلت باب الأوضة، قلبي بيدق. بصيت من فتحة السلم فاضي، بس النور اللي تحت طافي لوحده. من اليوم ده كل ما اسمع صوت خطوات وأكون لوحدي ما بسألش تاني، عشان مش كل اللي بيطلع السلم بني آدم.